هل سألت نفسك يوما كيف لي 500 طن من الحديد أن تسبح في الهواء كأنها ريشة؟ السر ليس في المحركات فقط، السر الحقيقي يكمن في شكل الجناح. الهواء الذي يمر فوق الجناح يتحرك بسرعة أكبر من الهواء الذي يمر تحته. هذا الفرق في السرعة يخلق ضغطا منخفضا في الأعلى، مما يجعل الهواء يشفط الطائرة للأعلى بقوة تسمى قوة الرفع. ببساطة الطائرة لا تطير لأنها خفيفة، بل لأنها تحول الهواء إلى سلم تتسلقه بفضل سرعتها الجبارة. تخيل أن الهواء الرقيق هو ما يحملك الآن. هل كنت تعرف أن شكل الجناح هو المحرك الحقيقي للطيران؟